اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. اقسم لكم بالله الى عقلي وقلبي بقى مع الناس ديال القصر الكبير، لانه كلنا شفنا البارح التحضيرات ديال السلطات وديال الجماعة المحلية وديال الدولة اللي كتقول للناس خصهم يغادروا بعض المناطق نظرا للاحداث اللي تقدر توقع. ولكن اليوم الحمد لله كنشوفوا بان نسبه الماء في تراجع الحمد لله، ولكن هذا ما كيعنيش بان الخطر قد زال. نطلبوا الله سبحانه وتعالى انه يخفف ما نزل، نطلبوا الله سبحانه وتعالى انه يخفف ما نزل ويكون مع الناس ديال القصر والناس ديال المغرب كاملين. الله يحفظنا كاملين. القصر راه خوتنا، حنا راه المغاربة راه واحد. المدينة كتختلف على مدينة، طنجه، بني ملال، خريبكه، راه حنا قلب واحد. راه اللي يضرك يضرني. حنا اللهم لك الحمد المغاربة جسد واحد، الى مرض منه شي عضو تداعى له سائر الجسد بالشفاء وبالتعافي. اللي عجبني في الناس ديال القصر هو الايمان القوي ديالهم بالله والتصريحات والكلام الجميل ديالهم في هاد الضراء. كلهم كيقول لك الحمد لله، هادشي ديال الله ماشي انا اللي اختاريته. حنا ضعاف تحت الله، اللي قسمها الله هي اللي غتكون. ولكن الحمد لله شفناهم متحابين وكيتعاونوا. تحية لرجال الامن والدارك والسلطات، الناس ديال العمالة، الناس الله يعطيكم الصحة. هذه هي الخدمة، وهذا واللي كيبين وقت الشدة هو المعدن الاصيل. ربي معكم، ربي معكم، ربي معكم.